نعيش داخل أعقد آلة صنعت في تاريخ الكون، ونتعامل معها ببرود مستفز وكأنها مجرد قطعة لحم. نحن نحمل بداخلنا مجرات خفية، حروباً طاحنة، وشبكات طاقة يعجز عنها الخيال البشري. مرحباً بكم في علم الحياة. رحلتنا اليوم لن تنطلق نحو الفضاء، بل ستغوص تحت جلدك مباشرة. استعد للصدمة، فما ستراه في الدقائق القادمة سيحطم كل قناعاتك. سنبدأ من السطح لنسقط معا نحو الأعماق المرعبة. انظر إلى يدك الآن، تبدو بشكل طبيعي؟ مألوف؟ لا، أنت مخدوع. هذا الجلد الذي تراه هو في الواقع جهاز تبريد مركزي مرعب التعقيد، يضم مليوني فتحة عرق تعج بغابات بكتيرية لا تنام. لكن الرعب الحقيقي ليس هنا. هل تعلم أنك كائن مشع؟ حينما تمشي في غرفة مظلمة ثم تغادرها، أنت لا ترحل كلياً، أنت تترك خلفك بصمة حرارية شبحية مطبوعة على الأرض، تلتقطها كاميرات الأشعة تحت الحمراء بوضوح تام. أنت كائن ينبح بالنيران والطاقة، ولكن أين يختبئ المولد الذي يشعل هذه النيران؟ الإجابة تقبع في صدرك. تحت هذا الغلاف المشع تقبع مضخة عملاقة بحجم قبضة اليد، القلب. هذه العضلة المتمردة لا تعرف معنى الراحة، إنها تعمل بشراسة تكفي لضخ مليوني جالون من الدم في شبكة أنابيب مرعبة طولها يصل إلى 60,000 ميل، مسافة تكفي للدوران حول الكرة الأرضية 2.5 مرات. كل هذا الجهد يتضاعف مع غضبك، فرحك أو ركضك، دون أن تتدخل أنت بأمر واحد. لكن السؤال الذي حير العلماء: ماذا لو توقف هذا القلب ومات؟ هل تنتهي القصة؟ ما اكتشفه العلم بعد الموت سيجعلك تحبس أنفاسك. تخيل أننا اقتطعنا خلية واحدة فقط من قلب ميت ووضعناها تحت الميكروسكوب. المفاجأة الصادمة إنها تستمر في النبض والانقباض بمفردها، كأنها ترفض الموت. وإذا وضعنا خليتين منفصلتين تنبض كل واحدة بإيقاع عشوائي مختلف. ولكن راقب ما سيحدث عندما تتلامس الخليتان. في كسر من الثانية تحدث صدمة المزامنة، تتحدان معا لتنبضا كقلب واحد. شفرة تواصل خفية لا علاقة لها بالمادة الميتة، لكن هذا المحرك العظيم لا يمكنه النجاة في هذا العالم دون حراسة مشددة. فمن يقوم بالمهمة القذرة ويخوض حروب الإبادة لكي تعيش أنت؟ نترك القلب ونغوص أعمق داخل الأوعية الدموية. مرحباً بك في ساحة حرب عالمية لا تتوقف طالما أنك تتنفس. هنا لا مكان للرحمة. كرات الدم البيضاء، جيوش من القتلة الصامتين تترصد أي متطفل. بمجرد ظهور فيروس تتحول هذه الخلية المسالمة إلى وحش كاسر، تلتف حول العدو، تبتلعه وتهضمه حياً في مشهد اقتحام وحشي. ملايين المعارك تحسم داخلك في هذه اللحظة بالذات، بينما أنت تجلس لتشرب قهوتك بهدوء. ولكن بينما تدور كل هذه الحروب الطاحنة في هذا الظلام الداخلي الدامس، كيف يتصل هذا الجسد بنور العالم الخارجي؟ كيف يدرك ما يدور حوله ليأخذ رد فعل؟ للإجابة على هذا اللغز علينا الخروج من هذا الظلام والتوجه إلى نوافذ هذا الجسد. العينان. 90% من وعينا بالعالم يعبر من خلال هاتين الكرتين. آلة تصوير حية تتنفس، توسع عدستها في الظلام وتضيقها في النور بدقة تعجز عنها أحدث الكاميرات. ولكي لا تتحطم تغسل نفسها بسائل معقد بلمح البصر مع كل رفة جفن. الصور تدخل إلى هنا مقلوبة. ملايين المستقبلات الضوئية تعمل كخلية نحل لا تهدأ، تفكك الألوان والأشكال في أجزاء من المليار من الثانية لتصحيح هذا المشهد. وهنا تبدأ المعجزة الحقيقية، حيث تترجم هذه الصور إلى نبضات ترسل فوراً إلى الغرفة الأكثر سرية في الكون. هل أنتم مستعدون لاقتحام
غرفة التحكم. اصعدوا معنا إلى غرفة التحكم، إلى المخ. الدماغ البشري ليس مجرد كتلة دهنية رمادية، إنه محطة توليد طاقة كهربائية حية. يحتوي هذا المعالج البيولوجي الفائق على أكثر من 86 مليار خلية عصبية تتخاطب فيما بينها عبر عواصف من البرق الكيميائي المتواصل. في لقطة تاريخية قام العلماء بتوصيل أقطاب كهربائية برأس إنسان وربطوها بأجهزة تترجم إشاراته إلى محرك قطار معدني صغير، وما حدث بعدها كان أشبه بالسحر. القطار يتحرك ويتوقف معتمداً فقط على الطاقة الكهربائية المنبعثة من أفكار هذا الرجل. نعم، نبضات أفكارك تحمل طاقة حقيقية قادرة على تحريك المادة. بعد كل هذه الرحلة المرعبة، يخرج علينا من يردد كالببغاء أن هذا الكون الداخلي المذهل هو نتاج صدفة عمياء تخبطت في ظلام الزمن. أي جنون هذا؟ الصدفة غشيمة فوضوية، لا تنسق بين خلايا متمردة لتوحد نبضها، ولا تصنع جيوشاً دفاعية مخفية تكتيكياً، ولا تبني شبكات تبريد ومحطات طاقة. والأهم أنها لا تكتب شفرات وراثية دقيقة تتجاوز أعتى حواسيب الأرض لضبط إيقاع هذه السيمفونية الحية. كل شريان، كل خلية عصبية، كل نبضة في كيانك تهتف بصوت واحد وتقيم مظاهرة صامتة لتعلن حقيقة واحدة: هناك تصميم محكم وهناك مدبر أعظم. ختاماً لهذه الرحلة، من بصمات الإعجاز الإلهي الذي لا حدود له، قد لخص القرآن الكريم قبل 1400 عام هذا المشهد المهيب في كلمات قاطعة تقشعر لها الأبدان بيقين مطلق: صنع الله الذي أتقن كل شيء. في المرة القادمة التي تنظر فيها لجسدك في المرآة، أرجوك لا تنظر إليه نظرة باردة، وتذكر أنك تقف أمام آية من آيات الله تمشي على الأرض. والآن السؤال لكم: أي هذه المعجزات التي رأيناها اليوم في جسدك أصابتك بالصدمة؟ هل هو النبض الخالد للخلايا، أم محطة الكهرباء في عقلك، أم شراسة جيوش المناعة؟ أخبروني في التعليقات. وإذا كنتم مستعدين لكسر غيبوبة العادة وكشف المزيد من أسرار الكون، فتأكدوا من الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. شكراً لمتابعتكم، وإلى اللقاء.